سلمى. ايه ده؟ انت ايه اللي جابك؟ في حاجه غريبه حصلت النهارده قوي. في ايه؟ جوزي بيقول لي امشي معاكي. ايه ده؟ وانا كمان برضو مجدي قال لي امشي معاكي، بس بصراحه كده حذرني منك. انا سلمى، ده احنا اصحاب، ده انت عارفاني. ما انا قلت له والله ان انت صاحبتي. انا بحبك يا سلمى. وانا كمان بحبك. يلا خلاص بينا. وديني عملت لك اللي انت عايزه، قول لي في ايه بقى؟ حلو. الخطه التانيه عايزك تقلقي كده لسلمى وتخشي بيتها. يعني ايه؟ تخشي بيتها وتوعيها في الكلام وتعرفي المنتج اللي جوزها شغال عليه ايه هو. مستحيل اعمل كده طبعا مع صاحبتي. يا بنتي افهمي، لو عملنا كده هنكسب فلوس كتيره واجيب لك العربيه اللي انت بتحلمي بيها. العربيه البيجو؟ البيجو. ماشي. ايه ده امنيه؟ اه امنيه. تعالي اتفضلي. ايه ده؟ الله، بيتك حلوه قوي حبيبتي. بقول لك ايه،